لا مو هيك كملة، بس تعالي. Oh no no، قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة، مش صح؟ لا تنسوا Yeah. تشتركوا بالقناة. بالقناة. like للفيديو. Yeah. like للفيديو. اول معلومة حابين نحكي لكم اياها انه الحلويات المكسيكيه حارة، يعني تخيلوا هن بياكلوا حار كثير، شغلات حارة، فرح نجرب هلا وحاطين علب المي حدنا. فاول شيء رح نبلش فيه اللي هي هي الشغلة اللي ما بعرف شو في جواتها. I think it's just something. طيبة. طيبة. عادية، انه مثل بالبردقان، بالبردقان. حطه. طيبة. هدول مكتوب عليهم كثير حارين. Spicy. كثير حارين. شوي. السلام عليكم، في نشرة اخبار العربية. ريحته مثل بس ليه ما عرفت شيء؟ ليكوا كيف تاكلوه؟ تحطوا اصبعكم تحت وخذوا نتفه وبس وحطوها على لسانكم. مش مشكلة. شو عملتي؟ جبتوها شو عملت؟ You know, I can't stop like that. بس ها ما في طعم. It smells so bad. No، هاي بتقرف. كيف ياكلوها؟ مو بس حارة، ما طيبة. بتقرف. With chili. Chili. بسم الله. It's okay. Oh، هي طيبة. Smells good. طيبة، ما؟ طيبة. Ew. طيبة. Bite it, bite it, bite it. No، لا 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 تاكلوها. ليش اكلتوهم بس من برا هيك؟ I don't know. I don't، ما بعرف. انا هيك يعني I don't know. بحس انه صاروا بالضياع، يا حرام، وليد انهار. So bad. They're so الرحمن الرحيم. I like it. دائما بتعملي هيك بالنهاية بتطلع بتقرف. Oh، هاي طيبة. مثل الكولا. هي كولا. كولا. Yeah. Oh، بتختلف. ايه. يلا. المشكلة بالبداية كلهم طيبين. فجأة بيتحولوا لنار. مش حار ولا شيء حار. هلا صارت حارة شوي. انا بتضل تاكلها، بس بتضل تاكلها بتتحول لحار. تتذكري تحدي؟ شو أكثر شيء عجبك؟ تتذكري تحدي الحار لما عملنا سوا؟ أنا لازم اعمل تحت واحد جديد مع بالصندوق، وليد. تحت الصندوق، تحت الصندوق الوسط. جوا. حطيه تحت الصندوق الوسط. Yeah، روحوا شوفوه. كان حلو. خلينا نجرب واحد. شو صار فيك؟ حابة أعمل تحدي البيتزا الحارة مع وليد، شو رأيك وليد؟ Yeah, part 2 with وليد. أنا حبيتها بالليمون. هو بالفلفل الأصفر، ما بعرف إذا حار أو لا، لازم أقرأ كثير وأنا بصراحة مش حابة أقرأ. I like it. Ew. No. مش كثير حار. بتعرفي تحدي الحار؟ بتعرفي بتحدي الحار كنت معصبة منك، فكنت هذا، كنت هذا. هذا بحس رح يكون نهاية لساني. That's بخوف. نتفة نتفة. وليد خذ هي. Yeah. No، مش حار. It is. You can't. Don't spill it. خذ خذ حار. لا، I'm good, I'm good. I'm good. You can wash your face. I mean. ما بعرف، بحسه شوي حار شوي. مش غريب طعمه هذا. مش حار. لانه بتحسوه اوقات حار كثير وبعدين بتروح الحرارة، وبعدين غريب الطعم، غريب يعني كثير. هذا الاصفر احسن. اكثر حرارة منه. So هذا كان الفيديو لليوم، بتمنى عن جد عجبكم وحبيتوه. اذا حبيتوه ما تنسوا تحطوا like كبيرة، واذا بدكم تشوفوا الجزء الثاني على قناة بنين رح ينزل بعد كم يوم ان شاء الله، او بعد كم اسبوع لانه بنين بتعرفوها يعني. المهم رح ينزل قريبا، so روحوا تابعوا قناتي، رح اترك لكم اياها باول صندوق الوصف، رح تقتلني لك النظرات. المهم حطوا like للفيديو واشتركوا بالقناة. انا نور، بحبكم الله، وبشوفكم.